أنا الحمد لله ربي أنعم علي بأشياء كثير حلوة، وأنا عم حافظ عليها، لأنه هذا الشيء ربنا أعطانا إياه، النعم كلها اللي ربنا أعطانا إياها لازم نعرف كيف نحافظ عليها، نحافظ على عطائنا، لأنه نحن لسه قدامنا كثير من العطاء. كنت حابة، يعني كنت حابة أروح لهيك باتجاه جديد، كونه شوي مغيرة أصلاً نظام حياتي كله. بص، انا باكل في كل الاحوال، يعني لا لا زعلانة باكل، بحب باكل، متعصبه باكل، يعني البنت نفسها ما بتسدش.